الله عنها أن الحارث بن هشام رضي الله عنه أن عائشة أم المؤمنين آدم من توتا وأزواجهم ماتهم يا ربي نبر رسول الله سنجي في الاحترام والإكرام والتوقير والإعزام أنا خبجوا في قدسوا غيستي في خنا غيستي وتاريم نكاح النساء فورون رامته غيستي لا في جواز الخلوة والسفر معهن ثاني وجه ملتاهم بانو خبام بهم بانو وكذا النظر لالو دا سنبانو في الأساي هذا لالو نتاتي من مغرو إسان لالو نتات هذا وجه خبابو نتاتي إساني وجه خبابو نتاتو كسمانو أمهاتهم ما نساني في الإعزام خبجوا في إكرامها في توقيرها غيست ملي وتحريم نكاحهن يجود ملي لا في الخلوة والسفر معهن ولا في النظر إليهن في الأساي أن الحارث بن هشام رضي الله عنه أن الحارث بن هشام جيني رضي الله عنه رب الرجالة سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فكو فضلاء صحاباتي بكتو غاني ورغيا فتي إسلاميتي أبو ليس أبي جهل برارس بن هشام أبو جالس كبن هشامي أيانا أن الحارث بن هشام جيني أبو ليس أبي جهل بن هشام جيني استشهد في فتح الشام قام شام شهيدة تيجتشورا آية سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم إرقما ربي نقافة جيني قال يا رسول الله يا إرقما ربي جيني كيف يأتيك الوحي ميكمي وحي سد فنتهم خائني فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إرقما ربي نجيني أحيانا يرو تكا يأتيني وحي نتلو فجيني مثل سلسلة الجرس جيني أكا كليوي بالبلاد نتلو فجيني يأتيني نتلو فجيني مثل سلسلة الجرس مشابها صوت سقلين سافكاتا علتين نتلو فجيني مثل صوت سلسلة الجرس جيني أكا سقلين كليوي بالبلاد فكاتين نتلو فجيني أكما سلكين بالبل مقلل لو جينا ربنا فكات جيبو قاسم بالبل جرا جيخا نجرا هاي أيانا مجري كليو جتو جرا قاوا سني بالبل سنمان جاني أيانا وهو أشد علي وهو قصتي سخنافن أشده الرجبا وحيتي علي جنان نرنت جينبو فيبسم عني أشد يجود العالم مالي خور كان كسيت الرابوس كان كانت وركسيسة كامون دور كسيسة سبحان الله أيانا فيبسم عني نرافو دمجيني وقد وعيت عنه ما قال وعيت على نفسين جيني عنه ملك الرا ملائك جرا جيني ما قال جنا وان النجي جين فأحيانا تكو نما غستي واحدة نوين تكهونو تكناتي قاب وسلام فاتي وأحيانا أما الزمن قريب جيني يتمثل لي جنا نفس صورة مجيني الملك ملائكة نفس صورة مجيني رجلا جنا قربا بريدا أتنا صورة مجيني فيكلمني أجمان ندب سجل فأي ما يقول فأعيني نفذا ما يقول عن النجو جيني أما هنيس قصتك نبي محمد صلى الله عليه وسلم جبريل نما بريدا فكاته هچو بريدو بدته اماما بريدا ادي تلفده اتلفه برغتاي اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه اثر السفر سنوخنا ونولا اكسد دفه برغتاي واغغافته برادي نيچو صابن كل سامبر دفن نما نغا دفه تاني نو بيغن جيلي بيغنتي خنيس دوستا خنغاري غرتي ركون كبم ميستي اكن مر رسول واتي مي برادي ما يلا فوعيت نور راين قد وعيت على نفسين جيني ابلزو يتوصل لي انا ما جيت صور ما جيو ايا تولي الملك ملائكه جبريل قامران والمراد بالملك الف لي فيه للاهد الذهني علينا هذا الذهني لا ملائكه بكما تسن ان وحي في دودانكا جبريل ها
ayaadha tole قالت عائشة رضي الله عنها ولقد رأيته عائشة jettee rabbirraa jaalatu ولقد رأيته ولقد رأيت anis ijadiyaannin arke ينزل عليه الوحي hukumatti yanzilu alayhi alwahyu jennaani hawaahiin isa rabbuun arkeette في اليوم الشديد البرد guyyaa qabbana jabaatu keessatti woo ashaddu alayyaa san himuu deemti beekan anis dubbii rasuulli jeessan irratti dabalataan ayaadha dubbiin sun jabduu ta'u walaqad ra'aytuhu an saniin arkee nooyi duraa himu jirti bayaana nooyi duraa jirti ينزل عليه الوحي waayin keessa rabbuu jeene في اليوم الشديد البرد guyyaa qabbana jabaatu keessatti jeene فيفصم عنه فيفصم عنه يسران فودما جيني وإن جبينه على عدت رسولا جيني لا يتفسد عرقا لا تفسد دنگلاون عرق انجيا غرتي وركادا جيني akkana jeekunu kunis gosti waahiidhaa tareefun tanaasanii mujjirti waa ashaddu alayyata rasuulli jeekan jechuudha amma waa'ee gosa meeqa himemmanni ayaana yaatiini misla salsalatin jarasi haka وأحيانا يأتيني يتمثل الملك أيانا خامس سلسلة الجرسيس أشد علي خيين كنامي خانا يجو أحيانا يتمثل لي الملك رجلا لما ميري لما كان دبتي ستي قرآن هاي ستي كجيمو أي يكلمه الله ما كان مانشين قرآني أن يكلم الله إلا وحيا ومن وراء حجاب لو يرسل رسولا ما كان لبشر جاء قرآن قراتني جبتني نمت لهنا ما كان لبشر إلما ماتي ثنتاني أن يكلمه الله ربي نسد بشر ها ما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا يبيسست قد ملين إعلام خفي وخطان قد ملين لبين كنت تبسو بيسست وخطان الآن قد إعلام إلا وحيا أمي وراء حجاب إلا وهي بالبلد وخطا حكم من تناغنا هنا أم من وراء حجاب تكاو وراء الحجاب أو يرسل رسولا تكا يرجع ما قولوا أما ما يقولوا هذا ها صديقها هون إلا وهي إعلام الخفي ليس وخطا على تقول أم وراء حجاب تكا وراء الحجاب تقول أو يرسل رسول أنت كجبريل ركوتا نيجو أما تمتوا فريق هنرا يا نوي واحدة تمتوا تكاتوا في يجو دخا ها يا رجاني أكنا جنا يا بليس يجو دا ها أكلمي بالبلا فكاتي جن ها هنا قالوها ملائكة وراء حجاب يبرهن ومن وراء حجاب حكك اللي بالبلا هنا يجوا هنا قالوا يجوا دوان التفيدات سجلمات الأجمع وأشد عليك قامون دور كسي سهون يجوا يا أنا يتم المؤمن رضي الله عنها قالت كلام ربي تجاوزا كلام الله تعالى صوتي يجورنا ما دل الله طول أنا يتم المؤمن رضي الله عنها قالت نجت عائشة أول ما بدي به الرؤيا الصالحة أول ما بدي به جل كمن رسول إيجالمه وحي الرؤيا الصالحة منام كاري دجين النوم منام ما خيسبت في النوم الريبة خيسبت أركجين وكان لا يرى إرجما وان أركو رؤيا وكان نتلا يرى خنجر رؤيا منام جيني إلا جاءت مثل فلك الصبح لا جاءت دفت مله جيني مثل فلك الصبح akka gartee hono misla falak subhi akka ayada ifa gartee bariisaatti jeen akka ifni bariisaa dhuftu kanatti dhufti summa mushabbatan diyaan subhi jeen ambuleso majia misla falak subhi akka gartee iftinni bariisaadhaa dhufu kanatti manaanni sunis ganamatti mugabbaa jechuu waan arkisan jeen ثم شكين كم نيجوا دابر يا لا كنا يجوا دابر ثم ببيل القلاء كنا خبوا ونج اتجاه على الشيف مجيني فكان يخلو بخاريرا وكان نت يخلو جناني
أبو غرتي خخب بيته جيني بغار هراء قد هراء تجين فيتحنس به فيتحنس به جناني أجد ربي قبر جيني وهو التعبد وهو تحنس نهن التعبد هذا مدرج من كلام الزوري مدرج جيش زوريتي وهو والمدرجات في الحديث ما أتت من بعدها الغازل المدرج يأتي في أول وفي الآخر وفي الوسط هذا مدرج في الوسط مدرج ولا كرد في سنة مهني وهو التعبد الليالي وهو أن التعبد عبدوا دا قبروا رجي الليالي الكنوان ذوات العدد صاحب لكو سيدو راجيني قبل أن ينزي إلى أهله قبل أن ينزي ديبون درتي إلى أهلي خرمنا ساديبون درتي أكسر قده هرايسا ببوليه قلا ويتزود لذلك هراي جاني خخيستا يكفتاني منام نساني ملتا أكا فجري كنماتي إقراجي كراسي سے اتو کرके بخاری تھی یہ لیور جمعنے ويتزود لذلك ويتزود نسن كيف تجيني لذلك إن سنيف سن كيف تجيني عبادة سنيفي ثم يرجع إلى خديجة يغنى غر خديجة دي بأجيني ويتزود لمثلها أكسم سن كيف تيماس غار هرا إدي بأجيني حتى جاءه الحق هم غرتي قرآن نتدفت تجيني وهو في غار هراء حالا غار هرا كيس جيروه نجيني فجاءه الملك فجاءه إسن ندفه الملك ملائكة جبريل جانين تكو فقال اقرأ فقال نجين اقرأ قرأيبو قال نجين نبي نجين ما أنا بقارئ وان قراتين بخور خنيم بخن قراتي دان قال فأخذني نقبي جيني فقدتني نهجو جنو كان سجين حتى بلغ مني الجود بلغ مني أنكن الرا أرقمتي الجود جنان چنقين جيرو ثم قرأيها قراتين بخور وقرأيسين جنة أولو إيه يجورا ويك كني جوتي ثم أرسل من الجود جنگه چكين رارو تتنجنه عبد الله بن عباس سره فدته جولے قرآن دی دگرا خونی چتی لکتی ثم أرسلني غنانا غدي سجين فقال اقرأ يا أمس فقلت ما أنا بقارئ أو قراتين بيخو فمالين قرأ فأخذني ما سنقبي فقدتني الثانية لما فاسنا أقام سي حتى بلغ مني الجود أما چنكين نرى دفتت ثم أرسلني غنانا غلق سجين فقال اقرأ اقرأ قرأي خوتو فقلت ما أنا بقارئ أو قراتين بيخو فأخذني أما سنقبي جين فقدتني الثالثة فأنا أقام سجين ثم أرسلني شبودنا غدي سي ما بكنت قدي تكاون منجيسو أكاد بنتم كيسا قبوتو فيتشو هذا تجوچين إن جباتوني وان سني فراتي هدون جباتي برلال فقال اقرأ باسم ربك هون أشبود نايم بيجلا مالين كر أنكراتين بيو كن مجا تراس دينو اقرأ باسم ربك اقرأ قرأي باسم ربك مكان ربي غيتي قرأي الذي خلق جناني خيوم الذي خلق الخلق خوما عنده مجيني خلق الإنسان من علق خلق الإنسان المنما خوم مجيني من علق من يجرى جتشورا مكايس سني قرأي اقرأ وربك الأكرم اقرأ قرأي وربك أنا ربك الأكرم جنان قداته نجا الذي علم بالقلم الذي نسم علم بالقلم خقلمنا مبرسي سجيني فرجع بها رسول الله صلى الله عليه وسلم فرجع جنان ندي بها اقرأ خنان رسول الله اركار ربي ندي بها يرجف فؤاده يرجف جنان خرور وانتين خصص وانتين خددوت وانتين فؤاده قنين ساجيني فدخل على خديجة بنت خويلد خديجة بنت خويلد هذا من سار النسين جيني قال زملوني هجو نمرا دبين جبدودا زملوني هجو نمرا جيني فزملوه akkasitti huccuu itti maranii huccuu irratti haran jedha holluun tabirooti kan malaytan qabde حتى ذاب عنه الروع
أما بارك رفاتون سنرادي متجين فقال لخديجة أجبود خديجة نانجين وأخبرها الخبر وقد أخبرها الخبر على غدوتي منجين لقد خشيت على نفسي والأنبرنا لبوتي يسودات تنجرا فقالت خديجة جينيتهم كانت كنو غارا راينا أريه كان نفيدي كان نقول أنبرنا لبوتي يسودات تنجرا واتجب دوانين بيخونة تلون برنا تني تكان أغرين إنك بيجين هذا فقالت خديجة نجتين جارتي غاريدا كلا والله كلا ربي والله ربي إنك خده ما يوزيك الله ربي واسن تكيس وانس تكيسان سينكا أبدا زلالم ماو إنك لا تصل الرحم جارتي غاري يجون تكنا نمجد جبهي ستولان يا إنك أتين كل تصل الرحم رحم أسني متم فتا وتعمل الكلا تتباني غرغارتا وتكسب المعدومة وانجر سبرار كتني وتقري الضيف خيسم أسني خبجا وتعين ولا نوائب لك بلا بوجا خيسان مدفت رتس نما غرغارتا نمت اللالتو فانطلقت به نمتنا كبوا ومانته نرى في شكني يتنقى وغغاري أخلاق غغاري حالا غغاري هوغار كتن جانما باسمه قدلا غجرتا جتمو اكوان تجربه بخني نمني ريما متنفتو همانته نمني وانا كنا دلغو ركون يدو يسمدتو يچو كوان بخني دي بر تجربه فانطلقت به خديجة فانطلقت به خديجة اوتو خبير برانسي جيسا حتى أتت به فانطلقت به سانفوتت ديمت خديجة انجيني حتى أتت به اما انسان دفتت تجيني ورقة بن نوفل بن واسد بن ورقة بن نوفل بن واسد تقد دفتيني جي وكان امرأ وكان نتمران غربا حتى نصر في الجاهلية دين نصارى برتت جي في الجاهلية زمن برين تمارا ما سنكيستي وكان يكتب الكتاب العبرانية لغة غريكيني خطا وكان نتي يكتب خبر ريست العبرانية لغة عبرانيني جي غريك جانيني فيكتب من الانجيل ما شاء الله انجيل الرابر ريس ما شاء الله ورب فدا يكتب بريسو جيني وكان شيخا كبيرا ان درو جارسة الكفا دجي قد عميا بيت جرتي جارسة الكفا دجي فقالت له خديجة أكثر في برا جيسته خديجة جتني يا ابن عمي يا المادير خيا اسمع من ابن خبجالام نمانجا والماديراتي متكاكي كتي لا اسمع من ابن أخيك المبلي سخيتي خنرا دقيفت دمي فقال له ورقة مال تاتي جنجي بچمين دقيفت دقارا كوم مدتي جنا مال تاتي بوهي مخاجي فقال له ورقة يا ابن أخي ماذا ترى يا المبلي سخيا ماذا ترى مال قرت مال تسفيدي مال ركوس مدتي فأخبره رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان ربي توديسه أبر مارا ودوان أركي هندجين فقال له ورقة أكنتين كده هرايدا كه أجر ربين قبر جيه كمان لقيتي تقولوا فينا هجوجنا وكامسه أجمع كراين هنجي جيه قان نتيامي أبو دقيقة تقابورا يا فقال له ورقة ورقان سني جيني جي خبير تجي هذا الناموس خن صاحب سري تجي الذي نزل الله على موسى ربي موسى رب موسى يا ليتني وأدوين فيها زبنا ملتشو ساسن جزعا جنان نما جباته ليتني يكون هيا ويسلان جراتي إذ يخرجك قومك قامك انت خيبي يا سباسو سمك كراس يا روسن سلان جرات اسمه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ارقم ربي تسنيجين أو مخرجيهم سجر مكة هو الفين وخنا النباسا بيالي قال نعم برسي باسو تاني لم يأتي رجل قط لم يتقل لي وانا كاتل فتين تنان دفهم تاوجي بمثل ما جيت به لم يأتي رجل قربان تقل دفه بمثل ما جيت به وانا كاتل فتين كنان إلا عودية لا تنفم مليجي ويجدركني يونا لقب يومك ويانا من السرمت أنصرك نصرا ويجدركني وخنا لقب تاتي يومك جنان زمن نركم خيتي أنصرك نصرا موزرا أنصرك سلاس برا أبدتين ستذكر جيني أنصرك سينغرغار جيني نصرا موزرا غرغار سجبان سينغرغار جيني ثم لم يشب ورقة إغنا ورقان سوان ترجي أن توفيا دور رايفي فدلو مجرى جنوب بيته وفتر الوحي واهي نسك ستران أبتجي
عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما وهو يحدث على حديث تينجي عن فترة الوحي عن فترة الوحي واهن دابچو على خيم تين جابر فقال في حديثه حديث ساغي سنجيجي بين أنا أمشي ودمان انديمون توجي نبين إذ سمعت صوتا من السماء سمعت هندقيا صوتا سقليتك من السماء سمير هندقيا رفعت بصري جتي يولين فوده فإذا الملك هنا ملائكة جاتك نركويجي الذي جاءني بهراين فقد هراين ندفيجي جالس على كرسي فقرسي الرتاون أركيجي بين السماء والأرض إدو سمي في دجي كوتيجي فرعبت منه رأي الرفت كماليجي فرجعت ننتبه فقلت ننتبه خرمانات ننتبه فقلت ننجيني زملوني وچون مرا زملوني وچون مرا فأنزل الله تعالى أكثر ربي مبوسجي يا أيها المدثر يا نمجي وچون مرا تيجيسو فأنزر قم بكت رفتون قبضو بكت چيفتون قبضو خيوچو جلا فانزر أرما دينيني شركي في ما سيار راجين وربك فكبر ربي غيتس قدسي تنافو ممتجيني وثيابك فطهر فطهر وچوتي كل يفتو إبادة قد إجين تخاو وثيابك أي أعمالك دلقاتي فطهر كل ليسي شركي في رياء الراجين والرجز فاجر والرجز ينان تابوتا فاجر الرافقات جيني فامي الواهي أجمع واهين اتي أوه جي والفان الرتي وتتابع واهين أوه وتتابع والفانته سبحان الله يا